الان كيفاش حانوتي، حانوت الناس اللي عندهم السلعه، الناس البوتيكات اللي كيبيعوا السلعة بالالوان باختلاف، اللي عنده ماشي فقط الحوايج، اللي عنده شي حاجة كيبيعها بال taille، taille X Y Z، اي حاجة طويلة small Y. بالنسبة لهاد ال catégorie ديال البوتيكات، غنمشيو لبضاعه جديده، كنديرو من السميه، نديرو مثلا جاكيت نايك. وديما نقولك واحد القضية، ديما استعملوا هاد ال catégorie باش تسهل عليكم الخدمه. نديرو شرينا ب 35 درهم، نبيعو ب 70 درهم، نبيع سيدي انا بالنص. نديرو عندي واحد 30 حبه في هادي، كنبيعو بالطابع pièce، نوركو على السهم هذا، ثم نديرو منتوج بالانواع. هاد المنتوج بالانواع راه ما يخدمش جميع انواع ديال، كاين انواع فقط ديال البوتيكات هو اللي كيخدم ليهم، ولا يخدم ليهم هاد المنتج بالانواع، ما غير ما يخدمش ليهم. كندير les tailles اللي عندي S X L مثلا بهاد الطريقة هادي L. نجي هنا كندير روج مثلا، vert مثلا، noir. نديرو هاد الالوان هما اللي عندي. مثلا تنبغي تزيد المادة زيد، ما زيدتيش عشان عندك من نديرو عندي 10 الحبات في كل لون تقريبا. هنا كدير قاد خليط، ها هو هنا غيقاد بكل اريحية، غيدير الاثمنه، غيقاد كلشي، الثمن، باركود كيبقى اختياري، بغيتي تجي تزيدو، ما بغيتيش تزيدو على خاطرك، une fois غتزيدو راه يعاونك. mais غافينا نمشيو مو après كيما ترون، بغيت تبدل الكميات كنبدلها، بغيت تبدل الثمن باش شريتي بشحال تبيع. هنا كيعطيك SKU ديالو، تما كنديرو زيد البضاعة، البضاعة غتاجوتا. غنمشيو هنايا لل cachet، غنلقاو الجاكيط هنا كتشري كيما ترى، غيعطيك هاد ال lien كتورك عليها. هنا جا عندك شي client باغي يبيع، تختار او اي ajouter مثلا اوج. هادشي ماين.